اقطع واصنع. بادنبرغ برج فرانكفورت حقول التفاح نزهة عقلية. اقطع واصنع. اقطع الإمداد للمراكز القديمة، مراكز الانحراف، واصنع مراكز وعي جديدة. باختصار شديد قلنا منذ الطفل الذي يأخذ درس من الأم، أول درس في الحياة استعمال كامل الذكاء، وارجع إلى قوائم التشغيل، استعمال مساحة الدقيقة كاملة بالربط بين السلوك والفكر. هذا على خط بيت الإنسانية، هذا مع مراكز الوعي الرائعة، استعمال كامل الدقيقة. أما من لم يحصل على هذا الدرس انحرف الذهن وذهب إلى اللا تفكير. اللا تفكير مراكز الجهل. إذن المطلوب الآن أن نغلق مراكز الجهل. مراكز الجهل تصبح كما مصنع، تصبح كما شيء تضخم في مكان، كما مركز، كما جملة أشياء، يعني كأن بين جبلين، جبل الوعي وجبل اللاوعي، يوجد شيء كأن يوجد مركز ليس ورم لكن مركز كما بيت. هذا بيت الجهل أصبح كبير جدا، له آراءه، له قناعاته، له رؤيته، له مبرراته، له خبراته، له مهاراته. أصبح خط انحراف في كل دقيقة 400 كلمة. أصبح كما مصنع للجهل، مصنع للفقر، مصنع للفساد، لأنه وجد هرمون التوتر معه، وجد معه الفقر، وجد معه الجهل، وجد معه الغباء، وجد معه انطباعات التربية، أخطاء التربية. هذا يجب أن نغلق عليه. إذن هذا هو العالم الراقي. أغلق عن مراكز الجهل، أغلق عن مراكز الجهل، أغلق عن مراكز الجهل، أغلق عن مراكز الجهل، اقطع عنها الإمداد. ونحن 5400 مقطع قلنا كيف تصنع مراكز الوعي الجديدة. إذن اقطع الإمداد عن المراكز القديمة، اقطع الإمداد عن المراكز القديمة واصنع مراكز الوعي الجديدة. هذا هو خلاصة الراقي. اقطع واصنع. اقطع الإمداد عن باستعمال عقل الدقيقة، باستعمال 400 كلمة في الدقيقة. الآن الراقي 5400 مقطع هي إعادة إنتاج نفس الكلام. نريد إغلاق مراكز الجهل، لكن بتكرار سماع المقاطع يجد الشخص في كل مقطع فكرة. الآن هذه الفكرة هنا تقول اقطع الإمداد. اقطع الإمداد بأن تستعمل مساحة الدقيقة كاملة. 400 كلمة في الدقيقة أن تربط بين السلوك وبين الفكرة، وتحدثنا ب5400 مقطع. إذن الآن الفكرة من هذا المقطع اقطع الإمداد عن المصنع القديم واصنع وعيا جديدا. اقطع الإمداد عن المراكز القديمة واصنع مراكز جديدة. المراكز الجديدة مراكز الوعي، المراكز القديمة مراكز الجهل. كل هذا بثانية توقف. أول شيء في الراقي توقف مع نفسك. ما المطلوب؟ المطلوب هذا مركز هل في الجهة اليسار لا نريد أن نتعامل معه، أن نقطع عنه الإمداد. إذن سنذهب إلى مركز جديد في الجهة اليمنى. بما معنى إذن مركز اليسار، كتابك في يسارك نريد أن نغلقه، كتاب الآثام والمعاصي نريد أن نغلقه، ونذهب إلى كتاب الجهة الأخرى، كتابك في يمينك. بهذا المعنى إذن أغلق كتاب وأفتح كتاب. إذن أغلق مصنع وافتح مصنع. مصنع الجهل الذي يصنع أفكارك في كل يوم هو له 400 كلمة في الدقيقة إمداد. أغلقها باستعمال مساحة الدقيقة كاملة، مساحة التفكير كامل. الناس الآن هم في لا تفكير، في فراغ. إذن هذا الفراغ في كل دقيقة 400 كلمة، 400 كلمة في الدقيقة أصبحت في الساعة، في اليوم، في السنة، منذ الطفولة أصبحت مراكز من الجهل، وكلها مبررات وكذب ونعم وإدمان وعادات ومركز جهل. وين المصيبة؟ المصيبة أنه يرافق هرمون التوتر والشد النفسي. إذا شخص يقول أريد أن أعيش جاهلا وأرزق وأعيش، المشكلة أنه هرمون توتر. إذا هرمون توتر بسبب اللا تفكير، إهمال النفس، إهمال مساحة
الدقيقة الواحدة، وأصبح في حالة من الجهل والغباء والفقر، وهذا ما يجب أن نرجع إليه.